اش غادي نقول لك؟ الام راه ما كاينش البلاصه ديالها بعدا غير اون بلاصه حتى شي واحد. واخا الاب عنده لو ميم رول ديال الام، ولكن الام لو رول ديالها كبير، فهمتي؟ قلبها كبير وبيض، ولا لا يخطي علينا لا يخطي شي واحد يخطي لي المهمه ديالو. كنتمنى لها الصحه، كنتمنى لها عيد مبارك. كنبغي نقول ماما بمناسبه عيد الام باللي كنبغيها بزاف، وانا نيت دابا كنت كنشري لها ان كادو، وان شاء الله في العشيه غنعمل لها شي سوربريز ونعطي لها. انا كنحيي جميع الامهات، وكنبغي نسلم على ماما بزاف اللي معيشاش معايا هنا في المغرب، وكنبغي نقول لها بلي كنبغيك بزاف، وكنبغي كاع الميمات الله يحفظهم، الله يطولنا في عمرهم، الله يسمحنا من الوالدين، ونكون معاها مزيان وما نقلقهاش. اللي بغاش ندير لها نقول للعالم كامل كنموت على امي نمشي، الله يحفظهم لينا كاملين. بهذه المناسبه نتمنوا كاع الامهات والنساء عيد سعيد، ونتمنوا لهم كل خير، والله يخليهم لينا، والله يجعلنا دائما نزيدهم بالقدام ونتهلاو فيهم، والله يخليكم لينا. الله يخلي لي الوالده ديالي ويطول لها في العمر، هادشي اللي كنتمنى للوالده ديالي بزاف، الله يخليها لي ويخلي لها الصحيحه ديالها. عيد الام يعني بالصحه والسلامه، وكل ما تتمنى عند الله. وين فلور بور تو الموند، بور لي فام با بور لي زوم.